نزيد شوية فلفل كحل، شوية برك فلفل كحل. Par contre ما نكثرش، ندير شوية برك، déjà les épices تاعهم قويين. Donc ندير شوية شوية والكزبر، شوية كروية، هذا ما كان. شوية كزبر، الكزبر انا نحبو، انا في الطعام الكزبر مليح في الطعام. نقلي هكا très très bien. وهام ديك les légumes تاعي قشرتهم، الخضار الخضار، شوفوا لي الخضار، mon bonheur. الخضار c'est mon bonheur، الخضار هما الاساس، الخضار هما الصح pour moi. يا اختي كي يطيبوا هكا في المرقه في les épices يجوا بنان. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، c'est mon bonheur. هاي لك لوبيا ماشطو تاني قشرتها، هاي لك لوبيا ماشطو، نديروهم يتقلاو شوية مع الخضرة مع la sauce هكا، نديرهم يتقلاو كامل ونغلقهم بعد المرة. لا لا، اسمها la courgette طيب بالخف نحيها.